من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، وفيه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن الصراط الذي يضرب على متن جهنم، على ظهر جهنم، فقال عليه الصلاة والسلام: الصراط دحض مزلة أو دحض مزلة، كلاهما صحيح، يعني موطن تزل عليه الأقدام ولا تثبت إلا لمن ثبت الله أقدامه. اللهم ثبت أقدامنا على الصراط يا أرحم الراحمين. قال: دحض مزلة أو دحض مزلة، فيمر عليه المؤمنون كالطرف. الله الله الله، يا رب يا رب اجعلنا من هذا الفوج الكريم المبارك. فيمر عليه المؤمنون كالطرف، خلاص تغمض وتفتح، يبقى هذا الفوج الأول مر على الصراط إلى جنة الله جل وعلا كالطرف، لأن لازم الجميع يمر، حتى من يدخلون الجنة بغير حساب لا بد من مرورهم على الصراط، حتى لا تصور أحد أن تناقضا ما وقع بين الأحاديث. لا، وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضية ثم ننجي الذين اتقوا، وهؤلاء 70 من سادات المتقين، بل هم سادات المتقين. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. خلي بالك، فيمر عليه المؤمنون كالطرف وكالبرق وكالريح وكالطير وكأجاويد الخيل والركاب، فناج مسلم ومخدوش، النار تطوله تصل إليه، لكن الله ينجيه مرسل، يرسله ربه سبحانه وتعالى. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. فناج مسلم ومخدوش مرسل ومكدوس في نار جهنم. قال: فيشفع المؤمنون. خلي بالك، المؤمنون لهم شفاعة، أهل الإيمان لهم شفاعة. يا من تحقرون أهل الإيمان، يا من تهزؤون بأهل الإيمان، والله قد تحتاجون إلى أهل الإيمان في الدنيا وفي الآخرة، والله في الدنيا وفي الآخرة. والله أنتم تحتاجون بعد الله جل وعلا إلى أهل الإيمان في الدنيا وفي الآخرة. أهل الإيمان لهم شفاعة. لا تحقر مؤمنا ولا تسفه مؤمنا ولا تسخر بمؤمن، فقد تحتاجه، قد تحتاج إليه. يا أحبابي، يا أهل الإيمان، أسألكم بالله، إن تعثرت قدمي يوم القيامة وتذكرتم أنكم سمعتم مني في الدنيا كلمة ذكرتكم بالله أو برسول الله فلا تتركوني وخذوا بيدي معكم. فيشفع المؤمنون، أيوة المؤمنون لهم شفاعة، فيشفع المؤمنون فيقولون: ربنا إن إخواننا كانوا يصلون معنا ويصومون ويحجون معنا، يعني فشفعنا فيهم. فيقول لهم الرحمن جل جلاله: ارجعوا فأخرجوا من النار من عرفتم، ارجعوا فأخرجوا من النار من عرفتم. قال الحبيب المحبوب: فيعرفونهم في النار بأثر السجود، فإن الله حرم على النار أن تأكل من ابن آدم أثر السجود. اللهم لا تحرمنا من السجود بين يديك حتى نلقاك يا أرحم الراحمين. فيعرفونهم في النار بأثر السجود، فإن الله حرم على النار أن تأكل من ابن آدم أثر السجود. فيرجعون إلى الله جل وعلا مرة ثانية ويقولون: ربنا لم نذر فيها، أي لم نترك في النار أحدا ممن أمرتنا به، أي ممن أمرتنا بإخراجه. فيقول جل جلاله: ارجعوا فأخرجوا من النار من وجدتم في قلبه مثقال دينار من خير، وفي لفظ البخاري
مثقال دينار من إيمان فيخرجون خلقا كثيرا. من الذي يخرج؟ المؤمنون. المؤمنون فيخرجون خلقا كثيرا ويقولون ربنا لم نذر فيها أحدا ممن أمرتنا به، فيقول ربنا جل جلاله ارجعوا المرة الثالثة فأخرجوا من النار من وجدتم في قلبه مثقال نصف دينار من خير أو إيمان، فيخرجون خلقا كثيرا ويرجعون يقولون ربنا لم نذر فيها أحدا ممن أمرتنا به، فيقول ربنا جل وعلا في الرابعة ارجعوا فأخرجوا من النار من وجدتم في قلبه مثقال ذرة من خير أو مثقال ذرة من إيمان، فيخرجون خلقا كثيرا ويرجعون ويقولون ربنا لم نذر فيها أحدا ممن أمرتنا به، فيقول الملك جل جلال الملك فيقول الملك جل جلال الملك يقول سبحانه شفعت الملائكة وشفع النبيون وشفع المؤمنون ولم يبق إلا أرحم الراحمين. اسمع الشاهد اللي أنا عاوزه من الحديث: فيقبض الله عز وجل قبضة فيخرج خلقا من النار قد امتحشوا، أي تحولوا إلى فحم من النار، فيصب عليهم ماء من نهر في الجنة يقال له نهر الحياة، فتنبت أجسامهم كما تنبت الحبة في حميل السيل. فيقبض الله عز وجل قبضة فيخرج خلقا قد امتحشوا ويصب عليهم ماء من نهر في الجنة يقال له نهر الحياة، فتنبت أجسامهم كما تنبت الحبة في حميل السيل، فيدخلون الجنة كاللؤلؤ. الله، كاللؤلؤ.